بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. اعتقد النظام السعودي أن زوال ملكهم على يده، فقبضوا على 70 إنسانا من أسرته رجالا ونساء وأطفالا وزجوا بهم في السجن، اعتقادا فيه أنه الإمام المهدي. من هو؟ إنه السيد محمد عبد الصلاح شيخ الحودلي، المعروف بالسيد حسن التهامي. ونحاول هنا أن نستعرض مواصفات المهدي الموعود التي تطابقت في السيد أبي عبد الله التهامي، وجعلت النظام السعودي يعتقد أنه الإمام المهدي عليه السلام، سواء كانت هذه الصفات خلقية أو خلقية أو فعلية أو بحدث يحدث له، سواء كانت قبل المطاردة الأمنية أو استجدت له بعد المطاردة الأمنية. اسم السيد الشريف يواطئ اسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، واسم أبيه يواطئ اسم والد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حيث أن اسمه محمد عبد الصلاح شيخ، والمهدي يواطئ اسمه اسم رسول الله، واسم أبيه اسم والد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. راجع إصدارا بعنوان مواطأة اسم المهدي لاسم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. له اسم ظاهر واسم يخفيه، فالظاهر حسن التهامي، والباطن محمد عبده شيخ، وإنما أخفى اسمه الحقيقي محمد وأظهر اسم حسن التهامي للظروف الأمنية التي مر بها، ثم عرف باسم حسن التهامي أكثر من الاسم الحقيقي. آمنة هو اسم والدة السيد حسن التهامي، واسم آمنة اسم يواطئ اسم أم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وتحقيقات من ذاك الوقت لما وقت صلاة العيد، وإحنا في التحقيقات وفيه ليش هذا ولدك إيش اسمه محمد، وليش أنت اسمك آمنة، وليش أبو عيالك اسمه عبده، وليش. طيب أنا قلت ترى سموني أهلي، وأبو عيالي سموه أهله، ولدي سموه أبوه، ما سماه أحد. يقول ليش؟ وقد ذكر العلامة شمس الدين محمد الحجازي ابن محمد الشعراوي الخلوتي المتوفي سنة 1035 قال: إن اسم أم المهدي آمنة موافقة لاسم أم سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم، كما في كتابه سواء الصراط لشأن الأشراط. قال المعلق على الكتاب وهو الدكتور المساعد في الجامعة الإسلامية عبد الكريم الرحيلي، قال: أورد ذلك ابن المنادي في الملاحم. وقد ورد في حديث العلماء السبعة الذين يبايعون الإمام المهدي أنهم يقولون: قد عرفناه باسمه واسم أبيه وأمه وحليته، كما جاء في أثر عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في كتاب عقد الدرر للسلمي الشافعي. ليس التوافق في أن اسم أمه آمنة فقط، بل في يتمها أيضا، حيث مات أبوها وأمها في صغرها فرباها الله ونماها. وقد أورد الدكتور محمد عيسى داود في كتابه المهدي على الأبواب أنه وقف على أثر في بعض المخطوطات الإسلامية التي في تركيا وروما، يقول الأثر: إن اسم أمه آمنة، وهي آمنة من كل سوء، ويموت أبوها وأمها وهي صغيرة، فيربيها الله وينميها. انتهى. وكذلك أم السيد التهامي مات أبوها وأمها وهي صغيرة، فرباها الله ونماها. ينتهي نسب السيد التهامي إلى محمد شيخ، كما ثبت ذلك في وثائق ملكية قديمة تعود لأكثر من 100 سنة، وهو نسب شريف ينتهي إلى الإمام الحسن بن علي بن أبي طالب عليهم السلام، فهو من آل البيت الأطهار، وبذلك تحققت مجموعة من الآثار التي وصفت الإمام المهدي بأنه قرشي
هاشمي من آل البيت من ولد فاطمة حسني من العترة، فبكون السيد التهامي حسني النسب انطبقت فيه الآثار التي وصفته بأنه قرشي هاشمي من آل البيت من ولد فاطمة حسني، وأثبت إمامته بعلمه وعمله، لذا فهو من أعلام العترة الطاهرة. أنه مكي حيث ولد في مكة، وفي صفة المهدي أنه رجل من أهل مكة كما رواه الإمام أحمد. أنه مدني حيث سكن في المدينة فترة من حياته، وفي الحديث في صفة الإمام المهدي عليه السلام أنه رجل من أهل المدينة كما أخرجه الإمام أحمد وأبو داود. وسكن مكة والمدينة لها أثر نفسي، إذ تستنير النفس بأنوار تلك الأماكن المقدسة، وتتعلق الروح بالكعبة والركن والمقام والحجر والحجر الأسود وزمزم والروضة الشريفة والقبر النبوي، على صاحبه وآله أزكى الصلوات وأطيب التسليم. أنه يماني باعتبار أن أباه وأجداده استوطنوا اليمن. قال كعب: ما المهدي إلا من قريش، وما الخلافة إلا فيهم، غير أن له أصلا ونسبا في اليمن. أخرجه نعيم بن حماد. أن السيد التهامي من قرية كرعة في تهامة اليمن، وقد جاء في معجم ابن المقري حديث: يخرج المهدي من قرية في اليمن يقال لها كرعة. وجاء في كتب الشيعة: يخرج من صلب ابن الحسن نطفة مهدية راضية مرضية، حقيق على كل مسلم نصرتها، فيصدق الله في أقواله: يخرج من تهامة، كما في بحار الأنوار. فبمجموع الروايتين يتبين أن قرية كرعة إنما تكون في تهامة اليمن، ولا يوجد قرية في تهامة اليمن باسم كرعة إلا شرق بيت الفقيه، وهي قرية السيد التهامي. في أزمة الخليج الأولى هاجر السيد اليماني حسن التهامي من أرض الحرمين إلى اليمن، وأجلي في من أجلي إلى اليمن، في الجلاء المشار إليه في الآثار أنه ينتهي بتنصيب الإمام المهدي على أهل اليمن. جاء في الأثر أن ملك مضر في الحجاز يجلي اليمن إلى اليمن، ثم يسيرون إليه فيقتلونه، ويولون عليهم رجلا من قريش يقال له محمد. وقال بعض العلماء إنه من اليمن، على يد ذلك اليماني تكون الملاحم. أخرجه نعيم بن حماد. رقى السيد التهامي المنبر للخطابة وعمره 18 سنة، وهذا يدل على نجابة مبكرة. وفي الأثر أن المهدي يجيء من الحجاز حتى يستوي على منبر دمشق وهو ابن 18 سنة. أخرجه نعيم في الفتن. وقوله على منبر دمشق لا شك أنها وهم من الراوي، فالسفياني يظهر في الشام، والإمام المهدي يبايع له في مكة بين الركن والمقام، وقد جاوز هذا السن بكثير، فكيف يستوي على منبر دمشق وعمره 18 سنة؟ ولذا قال العلامة شمس الدين ابن محمد الحجازي ابن محمد الشعراوي المتوفي سنة 1035، أي قبل أكثر من 400 سنة، قال في صفة الإمام المهدي: وأنه يجيء من الحجاز حتى يستوي على منبر دمشق، أي آخرا بعد قتل السفياني، والمهدي ابن 18 سنة، أي تشبيها من حيث القوة في العمل، أي تشبيها من حيث القوة في العمل. انتهى كلامه من سواء الصراط لشأن الأشراط. فلم يستسغ العلامة شمس الدين كون المهدي يستوي على منبر دمشق بعمر 18 سنة، فقال إنما هو من باب التشبيه بالقوة لا بالفعل في ذلك السن، ولكننا نجد هذه الصفة في السيد التهامي أكثر وضوحا، حيث استوى على المنبر في اليمن وهو ابن 18 سنة. كنية السيد حسن التهامي أبو عبد الله، فأكبر أبنائه هو ابنه السيد عبد الله. وقد جاء في صفة الإمام المهدي أن كنيته أبو عبد الله، وفي الحديث في صفة المهدي: وخلقه خلقي، يكنى أبا عبد الله. أخرجه أبو نعيم في صفة المهدي. أبو القاسم الكنية الأخرى للسيد التهامي، فابنه الثاني
اسمه القاسم. وفي الحديث في صفة المهدي اسمه كاسمي وكنيته ككنيتي، كما في عقد الدرر في أخبار المنتظر، وكنية النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبو القاسم. حدثت قصة للسيد التهامي غاية في الإثارة، حيث صادف شخصا فيه مواصفات المسيح الدجال. طاف التهامي بالكعبة أمام هذا الرجل، وفي أثناء زحمة الطواف كان ذلك الشخص يضع يديه على منكبي السيد التهامي، وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رأيت رجلا واضعا يديه على منكبي رجل يطوف بالبيت، فقلت: من هذا؟ قالوا: المسيح الدجال. أخرجه البخاري. وعرضت القضية يومها على كل من الشيخ سفر الحوالي والشيخ محمد المنجد وغيرهما، والقصة مبسوطة بتفاصيلها في كتاب مكون من 63 صفحة بعنوان المسيح الدجال يطوف بالبيت، نبوءة هل تحققت؟ كان للسيد التهامي غيبة عن أهله في ذي طوى في مكة، وفي الأثر يكون لصاحب هذا الأمر غيبة في بعض الشعاب، وأومى بيده إلى ذي طوى كما في غيبة النعماني. وفي عام 2004 رجع السيد التهامي من غيبته شابا موفقا وعمره 32 سنة، وأسرار التوفيق تعرف من خلال القصة المشار إليها. قال الإمام جعفر ابن محمد في صفة المهدي: يغيب غيبة من الدهر ويظهر في صورة شاب موفق ابن 32 سنة كما في غيبة النعماني. انتشرت قصته في مكة، فأخذ أناس يبحثون عنه، فهرب منهم فلحق بقبر جده في المدينة، خوفا من إحداث ضجة تلفت أنظار الأجهزة الأمنية للبحث عنه، فلحقوه إلى المدينة، فرجع إلى مكة وتخلص منهم. وقد جاء في صفة الإمام المهدي أنه يطلب في مكة فيلحق بالمدينة فيطلبونه بالمدينة فيخالفهم إلى مكة، كما في الحديث الذي أخرجه نعيم في الفتن. وإن حمل الحديث على السيد التهامي فلا شك أن فيه تقديما وتأخيرا، والحديث في ذلك بحاجة إلى مزيد شرح يبسط في موضع آخر إن شاء الله. في عام 2008 ذهب السيد التهامي إلى خراسان لعرض قضية المهدية على أصحاب الرايات السود، ولكن الظروف لم تكن مناسبة للتعاطي بجدية في تلك القضية، فعاد السيد التهامي مع الرايات السود إلى أرض الحرمين. وفي الحديث: إذا رأيتم الرايات السود قد جاءت من قبل خراسان فأتوها فإن فيها خليفة الله المهدي. أخرجه الإمام أحمد. والجدير بالذكر أن أصحاب الرايات السود رفضوا تواجد السيد التهامي في أماكن سيطرتهم، وهددوه لمخالفته لهم في المنهج والفكر والطريقة. قبض النظام السعودي على أهل السيد التهامي صغيرهم وكبيرهم رجالا ونساء وأطفالا، فعن الإمام الباقر عليه السلام قال: يهرب المهدي والمنصور منها، ويؤخذ آل محمد صغيرهم وكبيرهم، لا يترك منهم أحد إلا أخذ وحبس، ويخرج الجيش في طلب الرجلين، ويخرج المهدي منها على سنة موسى عليه السلام خائفا يترقب، كما في بحار الأنوار. قال الإمام علي عليه السلام في المهدي: يظهر في شبهة ليستبين، فيعلو ذكره ويظهر أمره، كما في بحار الأنوار. خرج السيد التهامي خائفا يترقب، فحصلت له كرامة أثناء خروجه من الحدود السعودية، حيث كان يمشي في الصحراء وحده في طريقه إلى اليمن، ولم يكن يعلم أن رصدا من الشرطة السعودية أمامه. فجأة ظهر طائر ذو ألوان غريبة وشكل غير معهود، وسقط بشكل عمودي بين يدي السيد، ثم ارتفع الطائر مرة أخرى. لم يفهم السيد مراد الطائر، ثم كرر عليه الطائر الأمر بنفس الطريقة الأولى مرتين أو ثلاثا، ففهم السيد من حركة الطائر أنه يشير له أن يغير الطريق، فغيره حتى أصبح في مكان يرى أن الرصد من الشرطة السعودية كان على طريقه الأولى. وحصلت له كرامة أخرى،
حيث قبض عليه حرس الحدود، فلما وضعوا يديه على جهاز التبصيم انطفأت الكهرباء، فلم تعلم شرطة الحدود أنه مطلوب أمنيا فرحلوه إلى اليمن. وفي الأثر إن صاحب هذا الأمر محفوظة له أصحابه، كما في بحار الأنوار. كان بصحبته حال مطاردته رجل مبيض وهو ناصر الأهدل. وفي الأثر قال الإمام علي: يبعث أي السفياني بجيش إلى المدينة فيأخذون من قدروا عليه من آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فعند ذلك يهرب المهدي والمبيض. أخرجه نعيم في الفتن. وكان ناصر الأهدل مبيض اللون. اختفى السيد التهامي في إحدى قرى محافظة الحديدة في اليمن، في منطقة يقال لها دير جابر، فقبضت السلطات اليمنية عليه في تلك المنطقة دير جابر، فكان يطلق عليه بعض السجانين الجابر، وكأنه سيصبح يوما ما جابرا لكسر الأمة بسبب انكسار نفسيته بسجن أهله. وجاء في الأثر: الجابر خير أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الحقوه بمكة فإنه المهدي، كما في الإشاعة لأشراط الساعة. ثم وهو في السجن دسوا له السم في الطعام، فمرض مرضا شديدا حتى أوشك على الموت، فأخرجته إدارة السجن ليموت خارج عهدة الأجهزة الأمنية، وأخرج له أهله من سجون النظام السعودي ليتولوا دفنه، ولكن الله شفاه من ذلك السم، فهو الملحوظ المحفوظ. مات صديقه ناصر الأهدل غيلة، حيث سممته المخابرات السعودية بعد أحداث 2011، فضاع دمه. وقد ورد أن أخ المهدي في دينه يقتل ضيعة. قال عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهما: إذا قتل النفس الزكية وأخوه يقتل بمكة ضيعة. أخرجه نعيم في الفتن. نعم، ذكرت الرواية أنه يقتل في مكة، وإنما قتل صاحب السيد حسن في اليمن ولم يكن في مكة، فهل كان ذلك وهما في الرواية؟ واستغلالا لحالة عدم الاستقرار بعد أحداث 2011، حاولت المخابرات إلقاء القبض على السيد التهامي، فأحاطوا بالمكان الذي هو فيه مرتين، وخرج من بين أيديهم وهم ينظرون إليه ولكن لا يبصرون. وبعد نشوب الحرب وقصف اليمن، أرسلت المخابرات السعودية من يغتال السيد التهامي في صنعاء، فأطلقوا عليه عيارات نارية، فنجا منها في اللحظة الأخيرة، ومرت الرصاصات من جوار أذنه. ثم قصف النظام السعودي بيتا كان يعتقد أن السيد التهامي كان يسكنه، لوجود سيارته جوار البيت، ولكن الله نجى السيد وابنه من هذا القصف، مع أضرار فادحة في السيارة وفي المنزل بل وفي الحي كله. في ظل الأحداث العصيبة التي مر بها السيد التهامي، كان شريدا طريدا يتوسد التراب ويفترش الأرض ويلتحف السماء. ومن صفة الإمام المهدي أنه الشريد الطريد. قال صلى الله عليه وآله وسلم: إنا أهل بيت اختار الله لنا الآخرة على الدنيا، وإن أهل بيت هؤلاء سيلقون من بعد تطريدا وتشريدا. أخرجه الطبراني. وقال الإمام أبو جعفر في صفة الإمام المهدي: إنه الشريد الطريد المفرد عن أهله، كما في غيبة النعماني. بعد الخروج من السجن لم يلبث والد السيد التهامي إلا قليلا حتى توفي من انعكاس تبعات حبس آل الحودلي، واستمرار ملاحقة ابنه محمد انعكست سلبا على صحته، فمات متأثرا بذلك. وقد قال الإمام أبو جعفر في صفة الإمام المهدي أنه الموتور بوالده، كما في غيبة النعماني، والموتور الذي قتل له قتيل فلم يدرك بدمه.
جاء عن الإمام الباقر في صفة الإمام المهدي قال: يورثه الله علما ولا يكله إلى نفسه، كما في عقد الدرر في أخبار المنتظر. وقد ظهر علم السيد التهامي في أكثر العلوم صعوبة، وهو علم أشراط الساعة وعلم الفتن، كما ظهر علمه في القضايا المعقدة بين السنة والشيعة في كتابه المهدي من عترتي، علاوة على أنه ملهم محدث. وقد جاء إليه إلهام بتاريخ 24 شعبان 1440 الموافق 29/4/2019. جاء إليه إلهام بوقوع حرب عبوس وجوع لا يرحم، وعلامة بداية ذلك: إذا رأيتم السودان قد اخضبت واخضلت فالأمر قد بدأ. وقد اخضلت السودان بالطوفان في بداية سبتمبر 2020، وتحقق أول الإلهام دليل على تحقق آخره، لذا فنحن على موعد لا شك فيه مع تحقق بقية الإلهام. جمع الشيخ الزنداني علماء من جامعة الإيمان لمحاججة السيد التهامي في علم الفتن وأشراط الساعة، لكنه حاججهم وتفوق عليهم. قال كعب: المهدي يعطى فقه 10، أخرجه نعيم في الفتن. الفصاحة والبيان وسيف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وراية العقاب. فعن الإمام أبي جعفر محمد بن علي قال: يظهر المهدي ومعه راية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقميصه وسيفه وعلامات ونور وبيان، أخرجه نعيم في الفتن. وهذا موجود في السيد التهامي، وخطبه تطفح بالبيان والنور. نزول السيد التهامي في 30 من الأنصار إلى مخلاف جرش، وانتشرت الدعوة في أوساط مشايخ وأفراد منطقة خيار حاشد من جرش، ولقد كان لقبولهم المشروع أكبر الأثر، وأكسبت دعوة الأنصار ثقة لدى بقية مشايخ اليمن لشهرة مشايخ حاشد برجاحة عقولهم وأصالة رأيهم. هذا وقد حاول النظام السعودي إغراء مشايخ قبيلة خيار حاشد بالمال على ترك المشروع فرفضوا، فقصفت مناطقهم بقرابة 8 صواريخ، فما زاد ولاؤهم لآل البيت إلا قوة. وفي الأثر: يخرج المهدي من قرية من قرى جرش في 30 رجلا يحنون إليه كما تحن الناقة إلى فصيلها، كما في عقد الدرر في أخبار المنتظر. وقوله قرية من قرى جرش دليل على أن المقصود بجرش مخلاف من المخاليف يحتوي على عدة قرى. قال الهمداني في كتاب الأماكن: جرش مخلاف من مخاليف اليمن. وقال الأزهري: المخاليف لأهل اليمن واحدها مخلاف، وهي قرى مجتمعة يجمعها اسم المخلاف، كما في الزاهر في غريب ألفاظ الشافعي للأزهري. راجع إصدار من هنا مر المهدي.